السلام عليكم شيرات، كي راكم؟ ça va؟ لاباس؟ غاية بخير ان شاء الله قاعد تكونوا بخير. شيرات، اليوم جيت نشارككم في فيديو تاع الروتين تاعي لنهار اليوم الجمعه. جمعه مباركه، جمعه طيبة للجميع. ان شاء الله هذا الفيديو تاع اليوم يعجبكم. المهم راني صورت لكم واحد اللقطات هكا شابين من وهران، الطريق من وهران لتلمسان كما راكم تشوفوا في هذا المنظر. مع الصباح شوية تغبنا مع هذا الضباب وكاع، بصح من بعد الاجواء روعه، واحد الاجواء شيرات علامه، الله يبارك. الطريق كي شغل دوك المناظر تفاجئ على روحك، فهمتي؟ تكوني متضايقة وكاع، انا الطريق والشجور وهذيك الطبيعة هادو كاع يلعبوا دور عندي، شغل نفاجئ على روحي. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم كاع الشيرات. المهم ما طولت لكمش في الفيديو، قضبت لكم غير واحد شوية شويه. رحنا لالا رحنا للبحر، درت لكم واحد اللقطات شابين، ان شاء الله يعجبكم. تبعوا الفيديو كي شغل ما طولت لكم الشيرات باش ما تملوش. ما تنسوش غير j'aime وال commentaire باش ان شاء الله الفيديو يطلع ونولي نتشجع نحط لكم كاع الروتينات تاوعي. اي حاجة نديرها نحطها لخواتاتي. كي شغل دوك من الفوق نروح نقضي صوالحي تاع الصوالح اللي نخدم بيهم ال gâteau، les commandes وكاع، نصور لخواتاتي، ما نبخلكمش، نولي نعطيكم les prix تاع الصوالح اللي نشري وكاع. المهم اي حاجة شيرات بغيتوها كتبوا لي في les commentaires، وانايا ان شاء الله باذن الله ربي يقدرني وندير لكم فيديو شابين وفيديوهات خفاف ظراف. كما قلت لكم من اليوم فصاعدا ما غاديش نطول لكم في الفيديو باش نتوما ما تملوش، وانايا نلبي لكم حاجة اللي تفيدكم. هذه هي الشيرات. ان شاء الله كما قلت لكم غير نتوما تشجعوني وانا نتشجع اكثر. صاي الشيرات، الفيديو اللي نهار اليوم قلت لكم غير منظر تاع طريق وشوية تاع كي رحنا هكاك البلاصة هذيك تاع لالا ستي وداك البحر وكاع، كي شغل تفاجينا. قلت والله غير نفاجي مع خواتاتي اللي راهم في الدار، اللي كاين ما تخرج كاين. عطيتكم المهم انا هذا الفيديو، هاد المناظر ان شاء الله يعجبوكم وتفاجئوا على رواحكم غير من الدار وتتفرجوا، وان شاء الله تروحوا لهاد البلاصة. هاد البلاصة شابه بزاف، كيما كاين اللي يعرفها. المهم كاع كاين اللي يعرفها، كاين اللي راح لها، كاين اللي ما راح لهاش. ان شاء الله تروحوا لها. ان شاء الله الفيديو يعجبكم. كما قلت لكم ما نطولش عليكم، غادي نخلي لكم فيديو يتمشى وتشوفوا المناظر، وان شاء الله كما قلت لكم يعجبكم. انا غادي نقطع الهضرة دروك ونخلي لكم تشوفوا فرجه ممتعة ان شاء الله، وربي كما قال لك يجازيكم ويجازينا. وهذه هي جمعه مباركة، وان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخر. كاش حاجة ولا اكتبوا لي في commentaire ونلبي لكم كاع الطلبات تاعكم. صاي شيرات، هيا نهاركم مبروك، نهاركم زين، مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله. مانيش نكذب.